اذا هو راضي خلاص هاي، اذا ما راضي خلي الناس كلها ترضى. وشني ورضوا وتالي يرفعوك يخفضوك، ما لهم دخل يا اخي. الشغلة يمن يا الله ومحمد وال محمد، فانت تسوي الشغلة إله. هذا اخلاص، هذا الاخلاص. يعني شنو مولانا؟ يعني مولانا يمشي المن قربة لله، جاي للمجلس، جاي المجلس على اليمن قربة لله، رايح للسوق يتسوق على اليمن، مو لان خاف ما اجيب مسواق ويهدون علي، لا اجيب حتى المن قربة لله. لما يحط له فد قناة على اليوتيوب وكل ساعة غاية المشاهدة خربت، هذني مو مالات اخلاص، يعني مالات الناس. يسوي الشغلة على مود الناس حتى يقولوا له احسنت، حتى يقولوا له عافية، حتى يمدحونه. يوم القيامة يروح لله يقول له رب اعطينا اعمالي ثوابي، ثوابش انت.